بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا هم يحزنون. ولا هم يحزنون. ولا هم يحزنون. والذين كفروا والذين كفروا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي اذكروا نعمتي اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم التي أنعمت عليكم التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم أوف بعهدكم أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وإياي فارهبون.